حنا ما درناش فيه، فهمتوا؟ حنا تانينا مسلمين وجزائريين ونحسوا بالبنادم ونحسوا بالناس. حنا هذاك البارح قاعدين نضحكوا شغل لك درناها ما على باليش انا حاجة ليه برك غلطت في صاحبي بعتو normal. اش راح نقول لكم؟ حنا نقول لكم سامحونا، وانا ماناش يهود الجزيريه، حنا ماناش يهود، حنا بشر قسنطينيه les hommes، فهمتوا؟ وش راح نقول لكم؟ سامحونا ناس مسيله 48 ولاية بعد، سامحونا. كان لقاوها خويا. هذا واش راح نقول لكم. هاو الفيديو خاوتي وهاو الاولاد. حنا هنايا وش راح نقول لكم؟ ربي يسهل لهم وان شاء الله يلقاوه. هذا ثاني اخوانا وحنا مسلمين. ولا كان مات اخويا ربي يرحمه. الله يرحمه ويسهل. اخويا وش ما درناش باش نضحكوا اخويا عليه ولا قال يهود كما قاعدين يقولوا الناس احنا يهود. حنا ماناش يهود اخويا، اللي قاعدين يقولوا الناس حنا ماناش قسنطينيه. ولد قسنطينه اخويا وجينا الزيتون اخويا، تبع الوسط درتو باش نكسر مع صاحبي برك وماشي بالي خلاص باش نضحك على هذا العياشي ولا باش نضحك الناس. نتوما شعب جزائري مريض تافه مريض، الشيء ديال النميمة، الشيء ديال الفتنة، حقكم راح للدولة هذه، تبعوا في بعضاكم تاكلوا في بعضاكم اخويا. حنا درنا الفيديو هذا قسما بالله باش نضحك مع صاحبي برك، ماشي باش ما درناش exprès باش نضحك على العياشي اخويا. العياشي خونا اخويا كما يقول، ولا كان جبدوها جبدوها، ولا كان ما جبدوهاش ربي يرحمه ان شاء الله اخويا ويوسع عليه، وربي يعطي الصبر لمالي اخويا، وسامحونا كان غلطنا. خاوتي اخويا حنا مسلمين اخويا وفريق قسنطيني اخويا، اللي كان ماشي فريق قسنطيني وفريق قسنطيني اخويا. كاين هضره برك نهضرها التلامسيه و les hommes اللي قاعدين يقولوا يهود، هم كلهم جزائرية قاعدين يسبوا في القسنطينيه هذه. انا نحكي القسنطينيه بعد ما يفهموها هذوك في ريصانهم هذه الهضرة اللي قاعدين يقولوا يهود. حنا ماناش يهود، حنا عرب مسلمين الحمد لله. و 48 ولاية تجي عندنا هنايا القسنطينه نرحبوا بالناس. اخويا درنا غلطه اخويا، خلينا درنا غلطه اخويا، حنا مستعرفين بها اخويا. حنا والله ما ضحكنا على السيد هذا اخويا، او كيف وكيفنا بكل زواوله اخويا وبكل حقنا من البلاد هذه ما كانش. حنا نحكموا غير على واحد يدير غلطه برك نحكموها له ونبقاو نحكيو عليها، وروحوا تلاو ما كانش حاجة، ولا روحوا حوسوا لا l'avenir تاعكم.